المشاهدون الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله. نشرة الأخبار نقدمها لكم من الفضائية الإريترية، نستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. إحياء الأول من ديسمبر اليوم العالمي للإيدز. رئيسة الاتحاد الوطني للمرأة تعقد اجتماع لعضوات القيادة الشرقية. بذل الجهود لرفع إنتاجية المزارعين وضمان الغذاء المتكامل للأسرة. معطل عشرات الفلسطينيين بعد انتهاء الهدنة واستئناف الحرب في غزة. معطل 11 شخصا في هجوم بمحافظة ديال العراقية. وأوبك زائد تتوصل إلى اتفاق مبدئي حول خفض إنتاج النفط. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. تم إحياء الأول من ديسمبر اليوم العالمي لفيروس الأيدز في أسمرة تحت شعار تحمل المسؤولية في الوحدة العالمية لمكافحة الأيدز. وفي المناسبة التي نظمت في مستشفى أروتا، أوضح مسؤول مكافحة الأمراض المعدية في وزارة الصحة الدكتور أرأي برهاني أن الأيدز خرج من نوعية الأمراض الفتاكة نتيجة جهود السيطرة الجارية والوصول إلى عدم انتقال المرض بين الزوجين إذا تم تناول الأدوية بانتظام. وذكر انخفاض الإصابة الجديدة بالأيدز بأكثر من 70% في السنوات ال12 الماضية، وتقلصت الإصابة للأطفال المولودين من أمهات مصابات من 40 إلى 0، وانخفاض وفيات الأيدز ب78%. وأشار إلى التحديات الموجودة بسبب القيام بالاتصال الجنسي دون الاحتياطات وعدم إجراء الفحوصات الطبية للتعرف على أوضاعهم الصحية، بالإضافة إلى عدم تناول الدواء، داعيا حاملي فيروس الأيدز لإجراء الفحوصات وتناول الدواء بانتظام. وقدم في المناسبة شرحا من أعضاء جمعية بالدهول لحاملي فيروس الأيدز عن تجاربهم، وكذلك تنظيم مسابقة معلومات عامة بين مديريات الإقليم الأوسط، حيث قدمت الجوائز على الفائزين. وتشير التقارير الرسمية إلى أن الإصابة بمرض الأيدز التي كانت عام 1995 حوالي 3.2 مليون سنويا، انخفضت في عام 2022 إلى 1.3 مليون، وانخفاض الوفيات ب51% من التي كانت عليه عام 2004. عقدت رئيسة الاتحاد الوطني للمرأة السيدة تقاء مكائيل اجتماعا يوم 30 من نوفمبر المنصرم لعضوات القيادة الشرقية المتواجدة في التعليم والتدريب. وأوضحت في الاجتماع الذي عقد في عصب بحضور قائد القيادة الشرقية العميد أبراهام عندوم دور المرأة في تطور وازدهار البلاد، ورؤى ورسالة الاتحاد والحرب النفسية وتأثيرها. وقالت إن دور مساهمة المرأة الإريترية في مراحل التاريخ الوطني المشرف مسجل بحبر من ذهب، وأن على جميع المرأة المشاركة من أجل توريث هذا التاريخ المشرف وتنميته. وقدم شرحا مصحوبا بالأمثلة حول التأثير السلبي للزمالة والحرب النفسية وتأثيرها، مؤكدة بأن الوعي هو العامل الأول للتصدي لها، داعية المشاركات لرفع الوعي والمشاركة في البرامج الموضوعة لاستفادة المرأة بشكل خاص. وقالت إن الاتحاد يعمل ويدعم لتمكين المرأة في جميع المجالات والمناطق ورفع إنتاجيتها، وعليهن مضاعفة الجهود لتطوير الذات وتوسيع المعرفة. من جانبه أشار قائد القيادة الشرقية العميد أبراهام عندوم إلى المساهمة القوية للمرأة الإريترية في مختلف مراحل النضال والتصدي، وأنه لكبير الشرف أن تكون ابنا لهذه البطولات. وناشد المرأة المتلقية للتعليم والتدريب لاكتساب العلم والمهن والتقانة للمشاركة الفعالة في المهام المرحلية. قالت مسؤول وحدة التدبير المنزلي في وزارة الزراعة السيدة مبرات أبراهام إن الجهود تبذل لرفع إنتاجية المزارعين وضمان الغذاء المتكامل للأسرة. وأوضحت في مقابلة مع وكالة الأنباء الإريترية إيرينا أن الدورات التدريبية تنظم لأسر المزارعين بالتركيز على الغذاء والتغذية ورعاية الأطفال،
وإدارة المنزل ووسائل تنمية الدخل والقروض وكيفية استخدامه. وذكر توزيع 138 محركات ضخ للدفع لإنتاج الخضروات في الأقاليم الست، ولا سيما إدخال 275 ألف موقد أدحنة قليلة استهلاك الحطب. وأشارت إلى توزيع أكثر من 400 ألف فرخة ل 16,200 أسرة و157 كيلوغرام من بذور الخضروات و4 إلى 5 من الماعز والأغنام لكل من 1795 أسرة لضمان الغذاء عامة وخاصة الغذاء المتكامل. وذكرت الأعمال الجارية لتنمية إنتاج العسل والألبان والبيض. وأوضحت السيدة مبرات بأن البطاطا الحلوة وأوراق التين الشوكي وسمك المياه العذبة له محتوى مغذي، ولأجل إدخاله بتوسع قدم تدريبه لخبراء التدبير المنزلي في أقاليم عنسبة والأوسط والقاش بركان. أقيمت في الإقليم الجنوبي لجنة مكافحة أمراض نقص اليود في اجتماع نظمته لجنة المهام الوطنية للسيطرة على أمراض نقص اليود في مدينة مندفر يوم 30 من الشهر المنصرم. وقدم مسؤول مركز المواصفات السيد ألم أرايا في التوضيح الذي قدمه بعنوان خلط اليود في الملح شرحا حول أهمية الملح للإنسان والحيوان وعملية إنتاج الملح في إريتريا وتأثير نقص اليود وكيفية علاج نقص اليود. وأوضح بأن مركز المواصفات الإريتري أصدر مواصفات بشأن الملح عام 1997 بموجبه السلطة الممنوحة له بالمرسوم رقم 75 لعام 1995. ويجب خلط الملح المستخدم للإنسان والحيوان باليود، ويكون اليود المخلوط بالملح متغيرا حسب متطلبات وزارة الصحة، على أن يعمل المنتجون والموزعون بالمواصفات المقدمة. وتم التوضيح في الاجتماع بأن نقص اليود يتسبب في تخلف النمو العقلي والجسدي وتضخم الغدة الدرقية ومصاعب الإنجاب والعقم والإجهاد ووفاة الأم والجنين أثناء الحمل والولادة. ومن جانبهم دعا المشاركون على تأطير منتجي الملح في جمعية بهدف العمل لجودة الإنتاج ومراقبة إنتاج الملح وتوزيعه والتوعية بأهمية اليود في الملح. وأوضح مسؤول مكتب الصحة في الإقليم الجنوبي الدكتورة مانيال محرتاب أهمية التركيز على الوقاية من الأمراض ورفع الوعي العام. وقد تم إنشاء لجنة المهام في عام 1995 وتضم وزارة الصحة والتجارة والصناعة والعدل والطاقة والمعادن ومركز المواصفات وإدارة الجمارك ومنظمة الأمم المتحدة للطفولة اليونيسيف وشركاء آخرون. عقد شباب مديرية قلب مؤتمرهم الخامس يوم 26 من نوفمبر المنصرم. وأشاد مدير المديرية السيد يماني مبرهة في المناسبة بالهيئة الإدارية المنتهية عملها للأنشطة التي قامت بها بالتعاون مع جميع الجهات المعنية، ودعا المؤتمرين على التقييم المتعمق وصياغة الخطط والبرامج المستقبلية. وأفادت الهيئة الإدارية تنفيذ برامج شملت بناء مركز للشباب وتنظيم جولات للمواقع التاريخية والتنموية وتعزيز تنظيم الطلاب والشباب وتوسيع هيكل الاتحاد ليشمل إدارات الضواحي والفروع. وأوصى المؤتمر لتجهيز مركز الشباب بمرافق لجذب الشباب وخدمتهم والعمل بشكل أفضل في الحفاظ على القيم وتعزيز الوطنية وبذل جهود جادة لتحسين جودة التعليم وزيادة مشاركة المرأة. وقال مسؤول الاتحاد الوطني للشباب والطلبة فرع إقليم عنسبة السيد الزازي برخة أبه إن التغيرات المسجلة في المديرية مشجعة، وحث الهيئة الإدارية المنتخبة حديثا على العمل بأقصى درجات التطوع والتفاني لتحقيق برامج الاتحاد. وكان مركز الشباب في قلب قد شيد عام 2022 بتعاون المجتمع والشباب. تم تركيب الطاقة الشمسية في إدارة ضاحية جنوب منشب في مديرية الشعب إقليم شمال البحر الأحمر لتوظيفه في خدمات المياه.
وأوضح مدير الضاحية السيد محمد إدريس لوكالة إيرنا أن الألواح الشمسية التي تم تركيبها في ضاحيتي شمال وجنوب منشب ستخفف من مشاكل الضخ بالكهرباء. ودعا السكان لاستخدام الطاقة الشمسية بكفاءة والاهتمام بها. توجد 5 محطات لتوزيع المياه و130 خط مياه شمال وجنوب منشب. فاصل قصير من ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي. أهلا بكم. على الصعيد العالمي، أعلنت وزارة الصحة في غزة مقتل ما لا يقل عن 109 فلسطينيين إضافة إلى مئات الجرحى منذ انتهاء الهدنة المؤقتة. واستأنف الجيش الإسرائيلي القتال ضد حماس، فيما دوت صافرات الإنذار من صواريخ محتملة في بلدات إسرائيلية قريبة من القطاع. وقال الجيش الإسرائيلي إنه اعترض صاروخا أطلق من قطاع غزة وتسبب في إطلاق صفارات الإنذار في مناطق قريبة من الحدود مع غزة، وذلك قبل نحو ساعة من انتهاء هدنة استمرت 7 أيام بين حركة حماس وإسرائيل. وتعهدت إسرائيل بالقضاء على حماس التي تدير غزة ردا على الهجوم الذي نفذته الحركة في 7 أكتوبر وأدى إلى مقتل 1200 شخص. وردت الدولة العبرية بقصف مكثف وغزو بري. تقول السلطات الصحية الفلسطينية التي تعتبرها الأمم المتحدة موثوقة إنه أدى لمقتل ما يزيد على 15 ألفا من سكان القطاع. لقي 11 شخصا على الأقل مصرعهم في شرق العراق حينما انفجرت عبوتان ناسفتان بحافلة صغيرة كانوا يستقلونها قبل أن يطلق قناص النار عليهم، كما أفاد مصدران أمنيان، فيما قال محافظ المنطقة بأن جهاديين نفذوا الهجوم. واستهدف الهجوم الذي وقع في محافظة ديالى حافلة صغيرة كانت تقل مدنيين خلال عودتهم من تجمع انتخابي لمرشح من عشيرتهم، وفق مسؤول في وزارة الداخلية، مفضلا عدم الكشف عن هويته. من جهته ندد محافظ ديالى مثنى التميمي إثر الهجوم بعملية جبانة نفذتها عصابات داعش الإرهابية، ودعا القوات الأمنية إلى اتخاذ المزيد من الحيطة والحذر من الخلايا النائمة التابعة إلى تنظيم الدولة الإسلامية. وأوضح مصدر أمني ثاني من بغداد أن 11 قتلوا وأصيب 17 آخرون بجروح إثر هجوم بعبوة ناسفة تبعها هجوم مسلح استهدف الأشخاص الذين تجمعوا إثر الانفجار الأول في قرية العمرانية في منطقة المقدادية. الخبر الأخير في هذه النشرة: أكد مصدر في اجتماع أوبك زائد أن الدول التحالف توصلت مبدئيا إلى اتفاق لخفض إنتاج النفط. وتقوم السعودية وفقا للاتفاق بخفض الإنتاج بمقدار 1,000,000 برميل يوميا، وروسيا بمقدار 500,000 برميل يوميا، وبقية دول التحالف بمقدار 500,000 برميل يوميا. وأكد أن أوبك زائد أوشكت على التوصل إلى مثل هذا الاتفاق. وفي أسواق النفط صعدت أسعار الذهب الأسود في الأسواق بين الاجتماع، وجرى تداول العقود الآجلة للخام العالمي مزيج برنت عند 83.50 دولارا للبرميل، بزيادة نسبتها 0.48% عن سعر الإغلاق السابق. مشاهدينا، ختاما لنشرة هذه الفترة هذا تذكير بأهم وأبرز العناوين. إحياء الأول من ديسمبر اليوم العالمي للإيدز. رئيسة الاتحاد الوطني للمرأة تعقد اجتماعا لعضوات القيادة الشرقية.
بذل الجهود لرفع إنتاجية المزارعين وضمان الغذاء المتكامل للأسرة. مقتل عشرات الفلسطينيين بعد انتهاء الهدنة واستئناف الحرب في غزة. مقتل 11 شخصا في هجوم بمحافظة ديال العراقية. وأوبك زائد تتوصل إلى اتفاق مبدئي حول خفض إنتاج النفط. هكذا نكون قد وصلنا وإياكم سادة السيدات نشرة هذا المساء. هذه تحيات وتحيات الفريق العامل، والسلام عليكم ورحمة الله.